فرحتنا ما تكمل، ليش يا من كتلت الفرحة؟ حلاوي هذا ويا حيف وبقبره نشعل شمعة. فرحتنا ما تكمل، ليش يا من كتلت الفرحة؟ علاوي هذا ويا حيف وبقبره نشعل شمعة. هاي هاي زفة شبابية، هاي هاي حنة الحرية، هاي هاي زفة شبابية، هاي هاي حنة الحرية. هذا لو شعبت ميدان الغدير، اعتصامات جامعة المثنى بضمنها كلية الطب 2019 22 12.